اصبر يطلع لنا الفيديو. Hayır. طلعوا لنا الفيديو. السلام عليكم. Partage. طلعوا لنا الفيديو، طلعوا لنا partage من فضلكم. طلعوا لنا الفيديو، طلعوا لنا، رانا جبنا لكم حاجة روعة اليوم. السلام عليكم، رانا ولينا لكم نعطيكم exact المحل تاعنا وين، في الروتيلاك في سوق العصر طنجة. ها هو وين محل Sans Visa. ها من الروتيلاك اللي يجي l'arrêt تاع ال trois واللي عود جاي منا، ها l'arrêt تاع البيس، رانا لهنا en face الامن الحضاري. ها المحل تاعنا، رانا جبنا لكم اليوم حاجة روعه. Merci les clients تاعه. ها المحل، بسم الله. هاي طلعوا لنا ال live، طلعوا لنا، راه اليوم حاجة في شباب، كاين موديلات خير من تاع البارح وروعه. وانا زدنا جبنا سلعه اليوم وراو كاين solde toujours، راهي مازالت عندنا سلعه. مرحبا بكم، طلعوا لنا ال live، طلعوا لنا ال live وال partage. اصبر اصبر، ما نعتلهمش حتى يطلعوا لنا ال live ويبارطاجيو لنا. راهي كاينه اليوم سلعه خير من تاع البارح بزاف بزاف بزاف. هاي شوية partage باش نبداو لكم. طلعوا لنا الفيديو. هاي على بركة الله les clients تاعنا، ميرسي اليوم اللي جاو وزارونا ومرحبا بكم وشافوا السلعة وداو من عندنا، كذا خيركم. واللي مازالوا مداوش، راهي مازالت كاينه سلعه وراهي دخلت سلعه وراه عندنا سلعه، حتى ان شاء الله الناس الكل تكسي والناس الكل تدي. رانا زدنا جبنا موديلات اليوم في شباب. هاي نبداو بسم الله. عندنا l'ensemble هكذا، ها موديل جدد. عندنا في style هذا ثاني demi classique، حوايج روعه. اللي مازال ما جاش يجي ومرحبا بيه. وراي عندنا مفاجاة دوك نقول لكم عليها. هام les ensembles تاع الجين الكل. هاي عندنا الموديل هذا جديد، هاو اليوم وين دخلنا ثاني فيه من 6 سنين حتى ل 12 سنة. هام les modèles، هاي occasion ما تتفوتش مرة، occasion ما تتفوتش. ما عندناش solde تاع نهار ونهارين، والله راهي مازالت عندنا سلعه وعندنا سلعه، والناس الكل بربي ان شاء الله تلبس من Sans Visa وبنص السومه. شوفوا les modèles، كثرونا من ال partage من ال partage من ال partage. هام les modèles، هاو عندنا هذا ثاني تاع الشورت، هاي دخلتنا جديدة 3 pièces في الموديل هذا في الجيب. وهام les robes، انا زدنا جبنا les tailles اللي زادوا اللي جاو اليوم وما لقاوش les tailles، انا جبنا les tailles. مرحبا بكم غدوه ان شاء الله. هام les modèles، راهم هادو كل راهم فيهم من 6 شهور حتى ل 24 mois. رانا زدنا جبنا les tailles اللي جاو اليوم وقلنا لهم خلاصوا les tailles يسمحوا لنا، انا زدنا جبنا العشوه les tailles وهم كاينين ومرحبا بكم غدوه ان شاء الله. هام les modèles، هام les ensembles. هاي الله الله عليك. هاي الروبه ثانية انا زدنا جبنا منها les tailles هذه اللي جاو اليوم وما لقاوش les tailles، اي كاينه الموديل هذا les robes soirée، هذه انا زدنا جبنا منها. هاي فيها deux couleurs. هام les modèles. هاي عندنا هذه. جيب سروال، هذه ثاني موديل جديد روعة. هاي فيها قداش موديل وقداش couleur. هاي عندنا les robes blanches، انا زدنا جبنا منهم ثاني. ها العراسي الله الله للصيف. ها من الموديل هذا تاع البنات اللي يحبوا يديروا حجاب، راهم عندنا متوفر عندنا في Sans Visa انواع واشكال وبنص السومه. ها نزيدو نديرو لكم جولة ودوك نعطي لكم المفاجاة تاع l'ensemble. ها من les modèles تاع les robes اللي عندنا. ها ها من les modèles. ها وعندنا ال motif هذا رانا درنا له سومه خيالية روعه روعه روعه. هاي فيها deux couleurs باهيين، سومه قداش؟ 200,000، قل من النص. ها روعه، فيها هكا في ال jaune سروال بال noir، وعندنا في ال rose ال jean تاع حبل. ها وراح تلقاو السومه هذه، وراح اللي يضيع فرصة كيما هذه وما يزيدش يلقاها، والعيد وقرب ان شاء الله. هاي عندنا هذه ثاني 200,000. ها liquette روعة، 3 pièces سروال واحد هو ويدير 260. هاي تدي ensemble complet غير 200,000 برك. ها هاي عندنا هذه اليوم اللي جاو سقساو عليها وما لقاوهاش، انا زدنا جبنا منها. ها deux couleurs. هاي عندنا من العامين حتى ل8 سنين. هام les modèles. وهاي عندنا هذه حاجة واو واو واو، l'ensemble هذا روعة. ها liquette تاعو والسروال، جيب سروال هذا موديل جديد راه متوفر عندنا فيه 3 couleurs. والسومة اني قلت لكم الارض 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 ما تلقاوهاش والله، ما تلقاوها في محل اخر مرة. هاي 200,000 برك، فيها 3 couleurs روعة روعة روعة. ها les modèles هكذا. واو عندنا l'ensemble هذا راهو قل من النص الارض او غير 200,000. ها وين راح تلقاو هكذا؟ والله promotion غير ما شاء الله. الزوالي الكل يلبس عند Sans Visa، وكل يلبس، وهي مازالت عندنا كمية. ارواحوا زورونا ومرحبا بكم، وراو عندنا سلعه بربي ان شاء الله. سنا الناس الكل تعيد. وراي عندنا حاجة اخرى ثاني liquette، راي عندنا liquette روعه بقديش؟ غير 200,000. ها من les modèles. ها liquette هذه وين راح تلقاو؟ لا 300 لا 250 لا والو، عند Sans Visa غير 200,000. هاي 200,000. هاي فيها ال jaune وهام les couleurs تاعها. هاي غير 200,000، لا 250 لا 350 لا والو، هاي غير 200,000. هاي ال liquette روعة بال body تاعها حاجة شباب. هاي كثروا لنا شوي partage باش نزيدو نعتو لكم، راهي عندنا سلعة تحفة. هاي شوية partage شوية partage، هاي كثروا لنا. دوكا نروحو لكم للسلعة تاع ذراري، ensemble تاع ذراري ثاني رانا ما نسيناهمش ورانا جبنا لهم حاجة روعة، ensemble jean باهية باهية باهية. هاي l'ensemble تاع ال jean 3 pièces ثاني عندنا من 6 شهور، من 6 شهور حتى ل 14 سنة. هام les modèles تاعها، رانا ما نسيناش الذراري ثاني. البارح ما نعتنا لكمش دراري، اعذرونا، عندنا سلعه وشني مازلنا ما طرحناهاش برك. راهي عندنا سلعه ثاني تاع دراري، راهي نص السومه 50%. ها فيها اشكال والوان. ها les modèles وكل تلبسوا بربي ان شاء الله. ارواحوا زورونا وتشوفوا السومه وتشوفوا السلعة. اسلام هاروح نعت لهم السروال، هاروح هاروح. واو عندنا سروال ثاني وحده، اروح لي نعت لي السروال. هاو سروال حاجة روعة و jean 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 صحة. زيد نعت لي les modèles. هاو عندنا في ال gris عندنا les modèles وعندنا قداش ال motif. هاو تاع الفيليبلان هذا وغير ب150,000 برك، هذا وغير ب150 السروال هذا. هذا واحد ب150 واللي يدي زوج 250. ها وين راح تلقاوه؟ سروال روح للعيد، زوج سراول وتريكو ودزو يعيط. اي هاي عند Sans Visa، شوف les couleurs هاي ما شاء الله. هاي وراه عندنا سروال اخر ثاني وقل السومه، دوك نعتوه لكم. ها السروال ها راهو فيه نعت لي تشوف، هات لي هات لي. هيا شوية partage شوية partage، هيا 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 شوية partage. ها انا جبنا لكم السروال تاع 120,000، سما انت وصواردك وسومه كاينه متوفره. هاي زيد نعتل، ها الله الله، هاي طيش طيش نعت الميسلم نعت. ها والله يسر ويل غير تحفة. هاي لي 255 لي 235 لي والو، هذا وغير ب 120 فيه من العميل 16. ها les modèles تاع الفيرساس، هاي روعه روعه روعه. نعت ها والكينغ هذا، هاي الله الله عليك. هاي زيد نعت يا اسلام، نعت نعت. وراح تلقاو سروال ما شاء الله. اني قلت لك عندنا les choix وعندنا les modèles وسومه كيما تحب انت اخويا. ارواح اختي مرحبا بكم. زيد نعت، هات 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 ايمن. هاي وراح تلقاو سروال هذا ب 120. هاي وين راح تلقاو؟ طيش طيش، هذا سروال demi classique. ها blanc mocassin ودزو يعيد. ها والسروال نعت لي ال motif الاخر وين راح تلقاو عايشك. هيا كثرونا دوكا من ال partage برك، السلعة انا جبنا لكم ورانا نظمناكم وكلش نص السومه. نعتونا هيا ال partage، طلعونا هيا بارطاجيو. ارواح اسلام نعتنا l'ensemble. هاي l'ensemble تاع ال jean trois pièces. هاي نعت نعت للذراري ثاني، ما ننساوش الذراري. هيا شوية partage سنا ال live وريقد مرة اليوم. هذا وشني هذا؟ جبنا لكم سلعه تحفة. او ما شاء الله ما شاء الله. او روح روعه روعه. زيد نعت لي تاع الفيلة اسلام، نعت له الكبار، نعت لنا الكبار. هاي او ما شاء الله. تبعني تشوف يا اسلام. اروحوا دوك زيدوا نعت لكم السروال تاع البنات combat. ال combat اللي يقول لك 250 والله 285 والو، عند سون فيزا ب 150 زوج 250 ب les couleurs و les tailles و les modèles. هذا ال motif الاول، نعت لي ال motif ال deuxième. هذا ال motif ال deuxième، نعت لنا troisième. هاي وراح تلقاو وب les couleurs كلها. نعت ال vert راهو عندنا فيه quatre motifs، موتيفات هبال هبال هبال. نعت لي ال noir تاعو، شو ال noir تاعو الله يبارك ما شاء الله. او ب 150 زوج 250 الفا، ما تلقاوهاش في حتى بلاصة، ما تلقاوهاش في حتى بلاصة. زيد نعت لي ها هام les modèles. ها ما شاء الله. ها هام les modèles. ها وين راح تلقاهم عايشك؟ دور دور نعت لي اسلام، نعت لي. ها كيما قلنا لكم ال combat vert راهو فيه quatre couleurs و trois modèles وغير bon prix. او ب 150 زوج 250 الف. ها هذوك تلقاهم غير عندنا في سون فيزا، الناس الكل تلبس عندنا بربي ان شاء الله. هاي وفيه من عامين حتى ل 16 سنة الناس الكل تلبس بربي ان شاء الله. وسنة الكل يعيدوا عند سون فيزا بنص السومه. الحمد لله الحمد لله. هام les modèles هادو نوليو l'ensemble. هام les modèles هادو هم جدد، انا طرحناهم اليوم. les clients اللي جاو اليوم ان شاء الله وملقاوش les tailles والله ملقاوش موتيفات عجبوهم، انا زدنا جبنا موديل جدد و des motifs باهيين. كثرونا شوي من ال partage، بارطاجيو لنا قد ما تقدروا maximum، خليو الناس تلبس. هاي هذه عندنا غير 200,000 كيما قلنا لكم ونعاود لكم، راهي غير 200,000 فيها deux motifs. Motif ال deuxième، موديلات اللي جا. Les robes. نزيدو نعاودو لكم الناس اللي جاو اليوم وملقاوش les tailles، رانا زدنا جبنا منها. ونزيدو نعتو لكم المحل تاعنا في طنجة الروتيلاك سوق العصر مع l'arrêt تاع البيس قد قد. في طنجة الروتيلاك سوق العصر مع l'arrêt تاع البيس قد قد. Les ensembles. ما هادو اليوم انا زدنا جبنا منهم. انا جايين. Les ensembles. هاني جاية. هاني جاي، هاني قلت لكم اللي جاو اليوم ان شاء الله وما لقاوش les tailles، والله ما لقاوش موديلات ما عجبوهمش، انا زدنا جبنا وراي كاينه سلعه. زورونا ومرحبا بكم وكثرونا من ال partage. واللي ما عرفش المحل تاعنا في طنجه، route سيلاك، سوق العصر، juste مع l'arrêt تاع البيس، هبطي من البيس تدخلي الحانوت تاعنا. مرحبا بكم. دوك نروح نزيدو نديرو لكم جولة على الباركه. راهي عندنا باركه ثاني حاجة روعه، وراهي ثاني في ال promotion. هاي تبعوني، هاي نبداو لكم باركه من هي ونجيو مهبطين. ها هاو les motifs تاع الباركه تاع البنات اللي عندنا، هاهم les modèles اللي عندنا ثاني nouvel design، حاجة روعه، وراه مكل فيهم 25%. بربي ان شاء الله الناس الكل يلبسوا شتاء وصيف. هاهم les modèles، ها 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 les modèles اللي عندنا ثاني. عندنا حتى ل 18 سنة la taille، من العامين حتى ل 18. هاي واي عندنا واحد الباركه دوك نعتوها لكم ثاني حاجة روعه، وراهي قل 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 والله ما تلقاوها في حتى حانوت، قل من السومه تاعها. هام les modèles وراهم وكل باركه وكل راهم فيهم 25%، الاخر راهم ما يلحقش، ما تقولوا عند Sans Visa الغلا ما والو. هام les survêts ثاني ربيعي راهم 20%، 20%. survêt ربيعي خفيفة sport روعه. هام les modèles فيها قداش motif وقداش couleur. وهاي عندنا تاع 3 pièces هذه ثاني، ها coton تعقب لك شتا روعه ربيع، واو راهي غير فيها 20%، 20% ما تلقاوها في حتى بلاصة. اسلام نعتنا تشوف الباركه، هاي الباركه اللي كنا نهضروا عليها Balmain هذه مقطنه وباهيه و couleur تاعها روعه ثاني. سومتها الارض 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 راهي 280، والله ما تلقاوها في بلاصة اخرى. هاي زوالي ياكل يلبس، اكل وكل يلبس عند Sans Visa بربي ان شاء الله. هيا شوية partage شوية partage، انا مزهيينكم بال solde، انا مزهيينكم بالسلعه، كثرونا ال partage ماذا بكم. هاي وراي عندنا هذه ثاني تاع تريكو، هاي الارماني هذه تاع تريكو، هاي غير 250 البرك، لا 350 لا 450 لا والو، غير 250 عند Sans Visa. ها الغاشي او كل يلبس. ها هاي الفيستا ال Balmain، هاي لي دم بارك، راهي فيها من العامين حتى ل 16 سنة. مرحبا بكم. ونزيدو نعاودو les clients تاعنا واللي ما يعرفوناش، المحل تاعنا Sans Visa في طنجة، route سيلاك، سوق العصر، juste مع l'arrêt تاع البيس، juste مع l'arrêt تاع البيس، تهبطي من البيس قد قد راكي تلقينا l'arrêt تاع سوق العصر، هذا مكان. هاي زدنا درنا لكم جولة على ال jogging، هاي على ال survêt، هاي الباركه تاع الكبار ثاني راهي 25% تاع البنات، هام les couleurs و les modèles. ها عندنا هذه ال Fendi double face، كثرونا من ال partage، كثرونا من ال partage، وغدوه زورونا. اللي ما يعرفش المحل تاعنا ثاني في طنجه، route سيلاك، route سيلاك سوق العصر، l'arrêt تاع البيس، تسمعي سوق العصر هبطي تلقاي المحل تاعنا. مرحبا بكم، راهي عندنا حوايج روعه، كلش راهو solde وسومه في شباب، والناس بربي ان شاء الله وكل تشري، ومرحبا بكم.